بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين والمتابعين في قناتنا خربشة جبنة صيد الأسد الأفريقي. هنشوف وهنتابع بعض. طبعا آثار الأسد واضحة على الرمال. شوف حجم، شوف إصابة مميتة. أكد عليه برصاصة تانية. عملية هرج هنا. أربع الصياد صاد أسد. ابتدى الهجوم الأسود الثلاثة المبادرة بالهجوم. برضه حاليا الصيادين شوف زعر الصيادين بيهجموا وسط الأسود. فزع هرج ومرج. طبعا المصور اتفلت اعصابه، ما قدرش يسيطر على اعصابه تماما. بيجري اسدين. شوف الاسود عاوزه تسحب الاسد القتيل. الاسود عاوزه تقتص من الصيادين وسط وابل من الرصاص. شوف الأسد هنا. الأسد الثاني الثالث. 3 أسود. شوف ذات النقدة ذات السيارة عشان الأسد فوق الشجرة. نقطة ضعف للأسد فوق الشجرة. إصابة مميتة. اقترب بحذر رغم أن الأسد سقط. إصابة قاتلة. الحراس. شوف هنا مجموعة من الصيادين في مواجهة الجاموس الأفريقي. يهجم. إصابة مميتة. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، وانا اوعدكم باذن الله تعالى جاي يكون احلى واحلى واحلى. اسد، اثر الاسد الافريقي على الرمال. شوف الاسد بيتابع، بيشوف تحركات الصيادين. الاسد شوف ما يهربش. اطلق عليه الرصاص. شوف كده صياد وكده مصور وكده حارس للصياد. طبعا الاسد سقط. أكد عليه الرصاصة تأكيدية. هنا برضو الصيادين البحث عن الأسد. شوف الصياد سمع صوت الأسد بيجري. طبعا الأسد ليه عرين. شوف الصياد قاعد في الأماكن المفتوحة عشان يشوف الأسد بوضوح. شوف الأسد هو اللي بيبادر الصيادين بالهجوم. شوف الأسد الهجوم. إصابة مميتة. سقط الأسد الغضنفر.
الأسود لا تتردد. شوف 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 شوف, شوف. الحارس الأسد. تجاهل الأسد للصيادين مصدر قوة. يعني الأسد كانه بيوجه رسالة: أنا مش عامل لك أي اعتبار. شوف شوف شوف. الرصاص اخترق الصدر، السهم اخترق صدر الأسد. هنا عملية، شوف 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 العادة، ضرب السهم مميت. تبتدي عملية تقفي أثر الأسد. شوف شوف، متأكد إن الأسد سقط، بينغز برجله القرود البابون على الصخور الإفريقية. الصياد وضع الاستعداد. البابون فوق الصخر، فوق الشجر اللي فوق الصخر، سقط. أثر الأسد على الرمال. مواجهة الأسد الأفريقي. بالرأس، إصابة مميتة. هنا توجهت الصيادين نحو أنثى الأسد بعد اصطياد الأسد. أنثى الأسد وسط الشجيرات. طبعا اللغة عربية. أنثى الأسد اللبؤة. إصابة مميتة. أكد عليها بوصص تاني. شوف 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 شوف، سقطت في الرمق الأخير. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.